الاطلس هي تتبدا تقريبا من هنايا، قبل ما يكون هذا الشارع باش عبد الحميد العلوي كان معروف بشارع الاحمر. علاش؟ لانه كان فيه التراب احمر، وكان ما كاين لا كودرون لا حتى شي حاجه. و le repère ديالو هو هذا المحل ديال المعفون، كان معروف بالمعفون. والجهة الاخرى كانت الاطلس مكبوته عند القهوة الصفراء. وغادي نشوفوا الجهة الاخرى هنايا. هنا كاين الفران اللي كان معروف بالفران المصلوحي، هو هذا اللي على الشمال. والدار اللي شاده عليه هي الدار ديال العائلة ديال العسولي. بمناسبة الممثل الله يرحمه، بالمناسبة باش نترحموا عليه، وتحية للإخوان ديالو كل من حسن وخالد وعمر، هادو الإخوان ديالو اللي باقيين هنا. درنا اقدم استوديو في القنيطره، استوديو الشباب اللي كان معروف ديك الساعة بزروال، هو هذا. كانت بلاصتو هي هادي. وهاد الزنقة هادي هي فين كبر الاستاذ محمد بورغيب، الدار ديالو. المحامي. المحامي، oui، هذا هو الدرب ديالو. والزنقه اللي حد شاد عليه كان المحامي جمال، معروف الدار ديالهم دار زمور. هنا كاين حمام الدواني. حمام الدواني، تحية محمد ولد الفاتير اللي اول واحد في الحي كان ديك الساعة تيدير مدير في دار شباب، كان كل خطره تيتدخل فيها. والاخ ديالو المرحوم ديالو اللي كان تا هو معاه عايشين هنا. هما بالنسبة لي لانه كان احد المناضلين قدام ديك الساعه. هنا راه معروف الزاوية الرحاليه، هنا الزاويه. وفي القنت تما كانت الدار ديال اقدم جزار اللي كان في قنيطره، جزار معروف في الاسواق، تيقول له دار خويزه. وهاد الزنقة هادي هي فيها عبد الله الشقروني، اللاعب ديال الكاف حاليا. دار عبد الله الشقروني، الدار ديالو ما هي. وهاد الدار هادي الدخل ثاني هي الدار ديال المحامي حمو الحريزي، هي الدار ديالهم. الصيدلية نهار الاول فاش تبنات راه كان بناها وخداها المصري. المصري في الاول هو اللي كان فيها، هو اللي كان عطاها. وصلنا هنا للزنقه اللي فيها عمر الشباخ. عمر الشباخ كان صحفي، قيدوم الصحفيين، كان تيكتب ديك الساعة في الاتحاد الاشتراكي، قيدوم مسيرين ديال النادي القنيطري، ويعني كان ديك الساعة لاعب ديال كره القدم بامتياز، لانه هنا ما كان حتى شي واحد تيعيط عليه عمر الشباخ، لانه كان عنده واحد ال surnom هو قلاوه. قلاوه، عمر قلاوه. كان هنايا وكان لعاب، يعني هو كان مطبق القضية اللي كان تيقول لنا السمع على السي احمد الصويري الله يرحمه: الا دازت الكره ما يدوزش اللعاب، داز اللعاب ما تدوزش الكره. السلطة هنا هذه هي 212، 212 هي هذه. 212. 212 هنا كان فيها، بداو بفيناني حسن. حسن فيناني. احد يعني عضو من الاعضاء ديال الجوق ديال كواكب القنيطره. الدار راه هي راه نمره 45. وتتزيد القدام كاين الدار ديال الاستاذ حسين غيسو، نائب وكيل جلاله الملك. وتتمشي للدار الثانية، الدار الثانية كان حب العمر فاكري الله يرحمه، تا هو اول واحد هنا اللي دخل الكسوة ديال الديوانه ديك الساعة زمان، يعني بالقرايد ديالها شي واحد العمر. ولا مشيتي للقنت كاع تتلقى الدار ديال الحسن بودرار المحامي. والفران ديالهم اللي كان تما ديال الجدة الله يرحمها حتى هي ويرحم الوالد ديالو المعلم ابراهيم. وحداهم. الدار ديال الممثل المشهور حميد النيدر. نيدر. حميد النيدر راه كان تيسكن تا هو حداهم تما، ما بعيدش عليهم. يعني هاد الزنقة 212 هي غنية بالمواهب والناس والاسماء اللي كانت. وما ننساوش تا حب العمر، حب العمر ذكرناه في الديوانه، براح اللي كان عضو ديال الموسيقى. حسن. حسن. حسن عبد الله. حسن عبد الله في التعليم، ومحمد الله يرحمه تا هو كان في التعليم. وحسن كان عضو من الاجواء اللي كانت بانت ديك الساعة الغيوانيه مع الاخ عبد الفيلالي، ومن بعد كان عضو معاه في الجوق ديال الموسيقى العصريه، كان معاه في الجوق ديال. اذا هنا كاينين الموسيقيين كاين. وكما نرجعوا لحسن الفيلالي، حسن الفيلالي او عضو من عضو ديال الجوق ديال الكواكب. الكواكب. جوق الكواكب ديال القنيطره. وبالمناسبة كانوا هما داو ديك البطولة ديال كانت داز بين السباق بين المدن، وكانوا بقاو في النهاية مع السطات، وهذا الشيء في السبعينات، وكانوا ربحوا السطات في اخر، كانوا العمالات هما اللي تيصوتوا، وكانوا هما اللي داو هذيك البطوله. وكان عندهم من كان ديك الساعة قال لي ديال المدينة اللي غادي تربح هذه البطولة هذه غادي نعطيوها واحد اللافته مكتوبه، يعني لافته ذهبية مكتوبة فيها مرحبا بالزوار الكرام باش تعلق في المدينه. هذا هو ال cadeau اللي كانوا يعني غادي ياخذوه ديك الساعة مع. لا، كانوا جوج deux lignes، كان هذا تيقولوا ديال la cité، وكان هذا ديال la gare. ديال la gare تيجي تيوقف هنا، وديال la cité تيجي تيوقف هنايا مده باش عاد ديك الساعة تيتحرك. وهنا هذه اقدم قهوة كانت هي قهوة با حمادي، هذا راه سامي. هنايا. مهدي، والله يرحم عبد الجبار وعبد الكريم اللي كانوا تاهما زميلنا، وبطول العمر الاخ ديالهم السي محمد اللي عايش الان في باريس. المكتب ديال الاتحاد العام للشغالين راه هو اللي كنا قلنا كان الكاتب ديالو هو ابراهيم الدنياتي. البناتي، ابراهيم البناتي. والزنقه اللي غادي تدورك من المكتب لهيه، تما فين كان تيسكن المرحوم بالعود، كما قلنا في اللي كان مراسل ديال L'Opinion. العائلة ديال ديك الممثلة صفاء حبيبو راه هي الدار القنطانيه اللي تما، هذوك la famille ديالهم. ولات اطلس كوفي، ولات اطلس كوفي. هنا كانت القهوه، لهذا الشيء كانت السينما هنا وكانت القهوة. السينما صورنا هذوك، كنا درنا الحلقة على السينما. هنا هذه الدار ديال العائلة العلواوي اللي كانوا خوهم اصلاح كان رئيس مكتب مجلس البلدي. مجلس البلدي. هذه الدار ديالهم كانوا معروفين ديك الساعه، تنقولوا دار بكبور. الراعي، الراعي هي اللي فيها العائلة ديال ايتصاف سعيد اللي كان في النهضة القنيطره، وخوهم الكبير اللي كنا تنقولوا كانكات كان تا هو غول، ومنير، منير ايت صالح، منير ايت صالح راه. منير ايت صالح كانوا يوجهوا له التحيه، راه تابعنا حتى هو من من قطر. قطر. في قطر، هو راه تيدير تما مدرب، وفي نفس الوقت راه محلل في البين سبور. وهذا حتى هو هنا كان ساكن في العلي. عبد الله. عبد الله هنا والعائلة ديالو هنايا، هنا فين كانوا ساكنين. اذا هنا ديال فران براعي هو هذا، الزنقة ديال فران براعي. وكانت واحد الفرقة هنا لعبت فيها حتى انا، كانت معروفة هنا ديال الاطلس. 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 كانت هنايا. الكبيرة ولا الصغيرة؟ لا، ديك يعني السنين ديال السبعينات اللور هنايا كان عجي. الجي، لعبت مع الجي. وهنايا في هاد السيتو كان هنا معنا محمود مجلس الاصلاح ديال الماكان وداك الشيء، وكانوا العائلة هنا ديال غزالي، غزالي عبد الرحيم، حسن، محمد، واليامون نور الدين وطريمبو. كاينين واحد المجموعة ديال الدراري هنايا اللي كانوا تيلعبوا معنا. الكره. كما هاد الدار القنطانيه معروفة بالدار الحريزي الديواني، الله يرحمه تا هو، وليداتو شعيب وعبد الرحيم تا هما كانوا في الديوانه وجمال التعليم. كانوا في الشمال، في طنجة ديال الدار ديالهم. دكتور المير. دكتور المير اخصائي. اطلس. ولد الاطلس، اخصائي في الجهاز الهضمي، وال cabinet ديالو هي اللي حدا، يعني فاش كانت السينما، الزنقة ديال السينما بالاس في تيقطعوا تيرسي، تما عنده ال cabinet قدام الدكتور بن ابراهيم لوري. هذا المير. المير ولد الاطلس، هو جراه هنا في الاطلس ومن بعد مشى لبرا قرا باش المرحوم. المرحوم الصير، نائب وكيل الملك، الله يرحمه ويجد عليه الرحمة والمغفرة. وفي الاخير راه كان جاب المحاماة، جاب المحاماة وبرغيل. كما هضرنا على بورغيل، قلنا الزنقة ديالو هي هذه. قلت لك بانه راه قرا معايا. محمد بورغيل راه قرا معايا. انا راه قرا معايا مؤخرا.